surtout الدخول الرجوع نتاع مهدي الوذرفي وعلي العمري ورامي البدوي. peut-être هذوما les points positifs الحق اللي انا فرحان بهم اليوم، خاطر احنا تو تعرف l'effectif نتاعنا، الناس الكل تعرف. كيما اليوم احنا par exemple، ماهوش excuse، mais اليوم ناقصين les étrangers، ناقصين عندنا trois في l'équipe junior: ادم قرب، ياسين دريدي، يوسف سنانه، رودري، توفيق. donc الاولاد ناقصين، الحمد لله كي لقينا كما اللي كنت تسمي فيهم انت، الاولاد مهدي وعلي ورامي موجودين اليوم. رامي surtout عملت ماتش كامل، donc بالنسبة لي انا فرحان برشا، يعطينا plus d'options في l'axe central. علي كيف كيف، العامري زاد كيف كيف، ينجم يعطينا option اكثر قدام، مهدي في الوسط. donc نتصور هذوما الحاجات les points positifs اليوم اكثر اكثر من qualification، خاطر نعاود نقول qualification c'est vrai match coupe، mais ما عندناش حق باش ما نتعداوش، و l'esprit هذا ان شاء الله ندخلوا به الماتشات الجايين. وكو بالنسبة للاصابات، نعرف كيما قالوا تعدينا معناها ب rythme كبير برشا، donc c'est normal ثم ملاعبيه tout moment باش تحس بال crampes، باش تحس بالوجع، وقاعدين جايين وان شاء الله لاباس. match coupe من الاول نعرفوا مش يكون ساهل، donc mais احنا نعرفوا زاد peut-être كيما حكيت مع اللاعبيه قبل الماتش، يمكن احنا l'équipe الوحيدة في العالم تو ما عندناش حق في تصير علينا surprise في match coupe، خاطر surprise موجودة في العالم كامل. احنا تو ال situation اللي احنا فيها ما عندناش حق، حتى match coupe ما عندناش حق نخسروا فيه. هكا هو، donc باش نستحفظوا على جونا، نعرفوا اللي اي faux pas تو نجم ترجعنا معناها les moments خايبين. هذاك علاش قاعدين le maximum نحاولوا ان شاء الله باش نكملوا في ال dynamique الباهية هذه. ماتش ما كان ساهل، peut-être اللي 3-0 بالحق صعبنا على رواحنا، malgré ماركينا في اول طرح، هذاك peut-être زيد اللي normalement يعطينا اكثر، معناها اكثر envie، mais peut-être صار relâchement، تعداو علينا des moments خايبين في الماتش. adversaire محترم بصراحه، peut-être الولاد زاد استانسنا تو ولينا في كل ماتش ولينا نماركيو في اخر وقت، حاجة باهيه. في الماتشات الكل وليت surtout الماتشات الاخرانيين ولينا في بعد 90 نماركيو. donc match coupe يقعد داخلين في كيف كيف، زاد عندنا ماتش بعد نهارين، match peut-être مع adversaire même كيف كيف، même calibre. لازمنا نقولوا اللي توا ما عادش فما différence كبيرة بين الجمعيات في ال B ولا في ال A. donc احنا كيما لعبنا ماتش الجيش ولا متلوي ولا سيدي بوزيد، نتصور كيما كيف زاد كان ماتش اليوم الماتش الجاي. هذاك علاش لازمنا كل ماتش ناخذوه sérieux. نعاودو نقول حتى match coupe فيه des surprises، mais احنا Club Africain ما عندناش حق توا باش ما نترشحوش في كل tour. Donc نعرفوا كل ماتش باش يكون صعيب، اي adversaire يجيك راد سنة باش يكون motivé، باش يكون bien sûr يحب يوري يلعب sans pression، tout à gagner à perdre. donc احنا استانسنا بال pression، donc نتصور قاعدين نجريو وان شاء الله نخرجوا منهم ماتشات، خاطر بالنسبة لنا sont des matchs pièges، donc soit اليوم ولا الماتش الجاي، mais ان شاء الله بقدر نخرجوا منهم لاباس. شوف، عندك حق باش تسال السؤال هذا. حتى لعبت باسكندر، وحتى ماتش بن قردان لعبت توفيق الشريفي، وفي ماتش باجي لعبت توفيق الشريفي. شوف، عزيز لعب معي خمسة ولا ستة ماتشات. شوف، parfois احنا مشاكلنا في الماتشات اللي surtout اللي خسرناهم كان عندنا déséquilibre كبير. parfois لازم كنت تخمم زاده، خاطر OK تخمم في l'attaque، mais parfois لازم تخمم تكون équilibré. donc parfois انت ك entraîneur لازم تتصرف، نجم l'équilibre يكون في ال milieu terrain كيما نجم تعمل équilibre. donc بالنسبة لي انا اسكندر وتوفيق les rôles tactiques اللي طالبينهم منهم قاعدين يقوموا به. نكذبش عليك، قاعد نحضر فيهم خاطر جاي نازل phase نتاع بلاي اوف الكل. donc بالنسبة لي حمزه، نعرف الناس كلها مازال بعيد ومازال كي رجع وصارت له مشاكل، donc مازال بعيد. عزيز كيف كيف، les moments اللي استحقينا لقيناه، فما des moments زاد مستحقين registre اخر نتاع ملاعبي. donc قاعد نجري كيما قلت لك، قاعدين نفركسوا في l'équilibre. l'essentiel surtout قاعدين نماركيو تو، هذه الباهي، معناها تو في deux matchs de suite ماركينا ثلاثة buts. خاطر زيد نشوف راهو 3-0 ما تلقاهاش برشا في match coupe. تشوف انت ما تلقاهاش برشا 3-0 في match coupe. يعطيهم الصحة الملاعبيه، رغم اللي في des moments صار relâchement. d'ailleurs انا في ال mi-temps كيف كيف زاد ما كنتش راضي، mais هذاك هو، parfois stress و pression وكل راهو يخليك parfois تعدى côté، mais في الاخر احنا في الاخر راهو résultat qui compte. donc في الاخر نتصور اللي بيه فايدة عملناه، ونعرف اللي جاي زاد مازال الماتشات مش ساهل. بقدرة ربي وعدت روحي الارهاج ديما باش تكون موجوده، رضا وحمدي ديما موجودين، ربي يخليه لي ان شاء الله ويخلي لي فاضل ان شاء الله. حمدي، ضروري تفكيركم اكثر في البلاي اوف؟ والله تنجم تقول اليوم اكثر حاجة مركزين عليها ماتش وات ال coupe، ديما كل ماتش مركزين عليه. احنا عندنا كيما نقولوا تو مانيش مركزين في البلاي اوف، عندنا الماتش الجاي contre مساكر مركزين عليه، بقدرة ربي نربحوه ونركزوا في الماتش اللي بعده ان شاء الله. ال but نتاع ال Club.